إذا طفلك عم يقرأ هاي الكلمة سار فهذا طبيعي لأنه ابنك عم يتعلم اسم الحرف قبل صوته. لكل حرف صوت ونحن بنقرأ بأصوات الحروف وليس بأسمائها. لهيك غيري الطريقة وبلشي بتعليم طفلك إنه لكل حرف اسمه صوت، ونحن غالباً نستخدم صوت الحروف للقراءة وليس اسمها. فالA صوته أ، والB صوته ب، والC صوته ك. وقتها طفلك بيعرف يقرأ هاي الكلمات بكل سهولة. cat, car,